وعباد الله هذا رئيس الحكومه اللي كان وزير فلاحه ويمشي بهذه الطريقه دي بدون ما يتحاسب راه منكر. وما نبقاوش نتخباو في الجفاف وما نتخباوش في غلاء الاعلاف. في ظل ارتفاع اسعار اللحوم الحمراء بالمملكه المغربيه ما عرفناش واش مريضه واش صحيحه، ينتجوا امراض ولا شي حوايج اللي ما يقدروش يكونوا صالح للمجتمع المغربي، حيت ما كاينش شي مراقبه عند دوك الناس. شنو قلنا حنا بالشرط غيذبحوا لنا داك الشيء حلال ويصيفطوا لنا باش عرفنا شنو واقع. المغرب الدوله الفلاحيه يستورد اللحوم الحمراء. علاش؟ كنتاسف الاخوان على هذا الخبر اللي غتسمعوا واعزكم الله مسبقا، ولكن ما تستغربش الا لقيتي لحم الخنزير ولا شي لحم مجهول المصدر كيبيعوا لك على اساس لحم الخروف قريبا في الاسواق المغربيه ويقدر تاكلوا في المطاعم وبلا ما تحس. ويلي اش كتخربق انت عاوتاني كيفاش هذا البوان؟ اييه وكيف ما سمعتي بهاد الاسباب اللي غنهضروا عليها دابا. يلا دير واحد جيم واشترك في القناه وعطيني ودنك. المغرب كان من احسن البلدان من حيث الثروات الطبيعيه، ها الخضره والفواكه بانواعها، الهنديه والزيتون والدلاح المغربي الاصيل اللي نقارض، واجود اللحوم المتنوعه حلال ذبح مغربي اسلامي مؤكد المصدر 100%. يعني الخير كان موجود حتى خرج لنا هذا المخطط المغربي الاخضر واللي كنسميه انا المخطط المغربي لمحاربه كل ما هو اخضر، واللي تخسرت عليه زباله ديال الفلوس تحت اشراف وزير الفلاحه اخنوش سابقا واللي ولا رئيس الحكومه. هذا المخطط فشل فشل كبير وماشي انا اللي كنقول هذه الهضره، الارقام والحاله اللي وصلنا لها كتاكد هذا الشيء، وكذلك التقرير اللي دارته المندوبيه الساميه للتخطيط خرج على البلاد وحرم الفقراء من ابسط مصادر العيش. الهنديه اللي كانت في ذاك الوقت فاكهه الفقراء موجوده بكثره وعاشوا منها بزاف ديال الاسر القرويه، ودابا ولات فاكهه الاغنياء حيت ولات قليله في السوق، وامثله كثيره الا جيت نذكرها ما غاديش يسالي الفيديو. فين هو المخطط الاخضر؟ اش عطانا هذا المخطط الاخضر؟ المخطط الاسود هذا. وعباد الله هذا رئيس الحكومه اللي كان وزير فلاحه ويمشي بهذه الطريقه دي بدون ما يتحاسب راه منكر. كيفاش المواطن البسيط كيتحاسب على ابسط حاجه ويمشي للسجن على ابسط حاجه، ويجي راسو وزير يخرج على شعب باكمله، ويخرج على اقتصاد باكمله، ويخرج على صحه المواطن باكمله، بالشعب باكمله ديال الناس كتموت بالسموم والسرطانات وبالفقر واميتي وينتقل من وزير فلاحه الى رئيس حكومه. اش دار كوزير فلاحه؟ شنو غيدير لنا كوزير كرئيس حكومه؟ علاش هادشي؟ علاش بلد فلاحي المخطط الاخضر كلنا تقريبا حسب الارقام المتداوله باكثر من 180 مليار مشات، ماشي السنتيم كنهضر على الدرهم. جابوا لنا فواكه اللي كيتهربوا من هاد الدول غرسوها لنا في البلاد بحال لافوكا والدلاح اللي كيستنزف الفرشه المائيه واللي كان من مسببات الجفاف، وكذلك هذا المخطط تسبب في الهجره القرويه الى المدن. ودابا جابوا لنا واحد المخطط جديد باش يصلح المخطط ديال اخنوش، سموه مخطط الجيل الاخضر، هذه المره تحت اشراف الملك وغيسالي في 2030 وحنا غنشوفوا. المهم الموضوع طويل وخاصو فيديو بوحدو. هذا المخطط ديال اخنوش سبب كذلك في عجز توفير اللحوم الحمراء في الاسواق المغربيه، والحاجه اللي خلاته يزيد في الثمن بشكل كبير ومبالغ فيه. اللحم بالنسبه خلع عليه المواطن، ما بقاش يقدر يتحمل هذا الثمن اللي كاين دابا، ومن ناحيتنا حنا كزاره ضرينا لان اللحم دابا غالي من بلاصتو من بالجمله غالي، وبالنسبه للاستهلاك ديال المواطن ما بقاش عندنا. رئيس الحكومه اللي كيضل يطبل بنجاح المخطط المغربي ديالو وكيعطينا ارقام ما عرفتش منين كيجيبها، جا اليوم باش يقول لنا الحل هو نستوردوا اللحوم المجمده من الخارج. المفروض اننا نستوردوا 21,000 طن فيها ما هو مجمد وفيها ما هو طري. الارقام ربما الاسبوع المقبل تكون بشكل اوضح، لكن الى حدود اليوم كاين تقريبا معالجه حوالي 10,000 معالجه طلبات هم 10,000 طن 10,000 طن من اللحوم الحمراء. وهنا فين كاين المشكل وعلاش طالع هذا الفيديو كامل. الحكومه دارت واحد القرار اللي كيسمح للمستوردين يجيبوا اللحوم منين ما بغاو، والحكومه شرطات على المستوردين يجيبوه من هذه الدول. طبعا باب استيراد اللحوم الحمراء والمجمده يفتح وفق شروط. بعد الارتفاع القياسي الذي شهدته أسعار اللحوم الحمراء بالأسواق المغربية، فتح المكتب الوطني للسلامة الصحية للمنتجات الغذائية باب استيراد اللحوم الحمراء الطازجة المجمدة أو المبردة من الأغنام والماعز والعجول والأبقار. وأعلن المكتب عن مجموعة واسعة من الدول التي سيستورد منها المغرب لحوم الأغنام والماعز. اللائحة تشمل جميع دول الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة الأمريكية وأندورا وألبانيا والأرجنتين وكذلك أستراليا كندا وتشيلي. كما تشمل اللائحة بريطانيا نيوزيلندا روسيا صربيا وسنغافورة وسويسرا وكذلك أوروغواي. وتمت إضافة 3 دول لهذه اللائحة من أجل استيراد لحوم الأبقار، وهي البرازيل والباراغواي وأوكرانيا. أن المغرب سيستورد بدءا من الثلاثاء اللحوم الحمراء من الأغنام والماعز من مجموعة واسعة من الدول تشمل جميع دول الاتحاد الأوروبي، بالإضافة إلى دول مثل الولايات المتحدة الأمريكية، أندورا، ألبانيا، الأرجنتين، أستراليا، كندا، تشيلي، بريطانيا العظمى، نيوزيلندا، روسيا، صربيا، سنغافورة، سويسرا، أوروغواي.
أما استيراد لحوم البقر فيشمل جميع الدول المذكورة بالإضافة إلى البرازيل والباراغواي وأوكرانيا. طبعا هاد المستوردين غيمشيو الأرجنتين والبرازيل اللي معروفين بالإنتاج الكبير والثمن رخيص. مثلا إلا شفنا البرازيل غنلقاو ثمن اللحوم بالجملة كيتراوح ما بين 14 و 21 درهم للكيلو، ودابا تخيل غيمشيو يشريو اللحم ب 14 وغيجيو يبيعوه لك ب 80 درهم. أما في الأرجنتين واللي عندها أفضل اللحوم في العالم وحسن حتى من اللحوم ديالنا، فكيوصل ثمن اللحوم المجمدة بالجملة ما بين 30 حتى ل 45 درهم للكيلو. إلا جابوه غيبيعوه لك ب 200 درهم. ولكن ماشي هو هدفنا من الفيديو، حقاش حنا متاكدين ان اللي غيستافدوا من هذا الشيء كامل هما المستوردين فقط، اما حنا غنكونوا اكبر ضحيه. غتسولني علاش؟ غنقول لك حقاش الحكومه قالت للمستوردين الشرط باش تجيبوا هذه اللحوم هو تكون عنده علامه حلال، وسطر لي على علامه حلال، يعني ما سوقناش واش هذا اللحم حلال فعلا او لا، المهم جيب لنا غير شهاده كتشهد انه حلال. طبعا هذه علامه حلال كاينين شركات وجمعيات اللي كيبيعوها لك بمقابل مادي، اما علماء المسلمين فحددوا شروط كثيره باش تكون اللحوم المجمده حلال بصح، منها يكون اللي ذبحها مسلم حقيقي، وانه ضروري تذبح باسم الله، والا ما تذبحات بهذه الطريقه فراه واخا يذبحها مسلم فهي ماشي حلال. وزيد عليها ان الذبح خاصو ضروري يكون وفق الشروط الاسلاميه. ويقول في بلاد الغرب مثلا واسيا وغيرها، يعني غير خارج البلاد الاسلاميه ما يذبحون، صح؟ ايه تخنق، تصعق، موقوده، تضرب بشيء قوي على راسها حتى تموت، المهم انها ما تذبح. اولا اذا كانت لم تذبح هذه حرام حتى لو مسلم. اكل اللحوم المستورده، اللحوم المستورده نوعان، ان كانت اخي الحبيب اللحوم المستورده باشكالها وانواعها قد جاءت من بلد ملحد او غير اسلامي او من بلد من غير بلاد اهل الكتاب من اليهود والنصارى، اذا جاء اللحم المستورد من بلد ملحد لا يؤمن بالله وليس اهله من اهل الكتاب فاكل هذا اللحم حرام. اللحوم المجمده المسلم بيتجنبها تماما، ما يجيش ناحيتها ولا يشمها حتى. اما تحب تشتري لحمه تروح تشتري لحمه لسه مذبوحه طازه بسم الله الله اكبر، وتاكد ان المرعى اللي جايه منه اللحمه منين؟ مواشي، خرفان، معيز، بر، اتاكد جايه من انهي مكان. ولكن ملي كنجيو للارجنتين مثلا كتعتبر من اكبر منتجين اللحوم، كنلقاو انها ما عندهاش مصالح ديال المسلمين، من غير شي 3 ديال المصالح، وهاد المصالح هي الله بزز كتوفر 1.7 مليون مسلم كاينين في بوينوس ايروس. فالسؤال فين كتذبح هاد اللحوم الحلال وشكون اللي كيذبحها؟ ما حصلتش مطعم متخصص في اللحوم على الطريقه الارجنتينيه بذبح اسلامي، فلقيت مطعم يهودي، ولانهم متشددين في الذبح قررت نجربوا الاساد وسندا. وطبعا هذه مش فتوى مني، البرنامج هذا مش للنصائح الدينيه وانا مش مؤهل لها. كيف سمعتوا انه ما لقاش ولا مطعم اسلامي كيدير اللحم المذبوح على الطريقه الاسلاميه، وما يقع في الارجنتين هو واقع في اغلب الدول اللي غنستوردوا منها اللحوم. زيد عليها هذا الشيء، وحتى الدول اللي كدير فيها علينا طريقه الذبح الاسلامي فهي كتبيع ديك اللحوم باثمنه مرتفعه، ما يعني انها غتقام على المستوردين اغلى بكثير من اللحوم المغربيه. وهنا كنوصلوا للنتيجه ان اللحوم اللي عندها علامه حلال راه ماشي بالضروره تكون حلال. يعني انت الا كنتي عارف ديك اللحوم المستورده وبغيتي تاكل الحلال فالافضل ما تشريهش. وكاينه نقطه اخيره وهي الاخطر، هو انه الكثير من البلدان كتربي الخرفان والابقار كتعطيهم علف بروتيني مكون من الخنزير، لحقاش كيخليهم يسمنوا ويكبروا دغيا وكيعطيو وزن اكثر. وهنا كندخلوا في مصيبه اخرى، وهي حتى لا ذبحتي ديك اللحوم بالطريقه الاسلاميه فراه داخل فيها اللحوم ممنوعه عندنا نهائيا في الاسلام. فهل الحكومه مهتمه فعلا بهذه اللحوم تكون حلال، او انها غير بغات علامات حلال باش تهني راسها من صداع المغاربه؟ الا وصلتي حتى لهنا كتب لي علامه حلال ودير شي جيم وعطيني رايك في الموضوع. واش اللي باعوا لك الحولي بالثمن التطور عاد غتسنى منهم يوكلوك الحلال؟ تراك مريض في عقلك، راه حنا مغاربه وكنعرفوا بعضياتنا مزيان.